والآن صاروخ آخر ينطلق من فوق رؤوسنا باتجاه المكان. في نفس النقطة تحديدا، ويبدو أن هذا صحيح. هي كما قلت الآن صاروخ آخر، استمع. هذا صحيح على نفس الامتداد. هي هذه أجزاء من حي الشجاعية وصولا إلى حي التفاح، أيضا مشارف حي منطقة الشعف وحي التفاح في هذه المنطقة. ويبدو أن أصوات الطائرات باتت بشكل لافت جدا، على اعتبار أن أعداد هذه الطائرات كبيرة جدا.